ها صباح الخير. ها انت اختي، الجو صابح مقلوب، داير بحال البشر، كيكون غادي معاك هاك حتى كيولي ها. ايوا البارح اختي الشموشات الصهودات ما نقولكش. ها حنا اليوم مكبطين. ها انت اختي، وصلت ولدي l'école وراجعه اختي نجمع ديك المقروره. طلع لكم بلا فلتر اختي. ها انت اختي، ها انت، الثقة في النفس. ايوا شنو؟ ها انت، والله الا راني زينة وراني فنه. خصك ديما تقولي لراسك، تهضري مع راسك في التليفون، في المرايه، قولي انا راه فنه، ما كاين حتى شي حد بحالي، واللي خلقني ما خلق غيري. تكون عندك الثقة في النفس قوية قوية قويه، حيت الا انت ما تثقيش في نفسك ما كاينش اللي يثق فيك. ايوا المهم اختي، قلت لك حنا شوفوا الجو راه شاتي، ها جو، واحد الجو كيجيب الكآبه. انا اختي ما اكتئبش، نطلع اختي ندير واحد الكسريه ديال كسكسو. نتوما هما لي الخير، غادي عندي فيها، قولوا نتوما، عندي الذرة، غادي ندير فيها اختي الذره. ها عمارتنا راه ها حنا بيناتنا غير الواد، هذيك الغوزره. ها اختي نقطع غير الواد وانا بدويرتي، ها المدرسه، ها الواد. ايوا الحمد لله. يلا الزينه، صباحكم مبروك. ناري صباحا منفوخه ولا انا تنفخت بالسيف اختي. ضربه البارح جوج زلايف ديال الحسوه وما تبقى كملتو هاد الصباح على الريق. هو الاولى بديت بها، عزيز عليا الحسوه، مقدرش نلوحها بالزبل. اللهم فكرش اختي نقعد بالبصران وغنكملها بكسكسو. عسكسي ما غنبات في داري ان شاء الله. واجي خصني نديرو كسكسو باللحم. ها هي اختي، هاد الجمعة غنديرو باللحم. الراجل قال لك والو، قهرتيني بكسكسو بالدجاج، ديري لحيمه ياك عندك اللحم. قلت لك كلشي كاين، غير انا ما كنحملش كسكسو باللحم البنات، ما عرفت علاش. المهم هنايا غادي ناخذ البصله ومطيشه، غادي نطحنهم مزيان مزيان. déjà غنطيب اللحم نص طيبة في الكوكوط، كتعرفوا كيهز طيب، وانا خاصني 12 صافي نحط الغدا نتغداو على حسب ولدي كيجي من المدرسه. هنايا طحنتو مزيان مزيان. هاد ال hachoir البنات راها رحمه رحمه، عرفتي شنو هي رحمه؟ والله البنات الا خطيرة خطيره، واعرة من داك الشي الرفيع، كطحن لك ديك الحاجة ما نقولكش كي كتردها. صافي هنايا غادي ندير مطيشه والبصله. علاش انا كنطحنهم؟ باش كتجيني ديك la sauce خاثره، ما كيبان بحال ما فيه لا مطيشه لا بصله. هنا غادي ندير واحد كنوره ديال البكري وكنوره ديال الغنمي. يا ربي ما جبتش البكري، جبت انا اللحم صافي. المهم هو البنه، زيت العود، زيت العادية مليحه، درت غير شوية لحقاش كنوره مالحه، حتى التالي وندوق الا تخص نزيد. غادي ندير البزار، سكينجبير، الخرقوم عرق والتحميره. كسكسو عارفين وانا بالتحميره نديرو بكسكسو، باش ما درتو كندير التحميره، الا اللي كنت دايرة التفايه ما كنديرش التحميره. هاد المرة اختي راه برعاية الذرة يا اختي، الذرة خضراء، اول مرة غنديرها في كسكسو. ولكن البنات ما نقول لكمش، انا راه تغدينا عاد كنمونطي لكم. جا واحد كسكسو ما نقول لكمش يا البنات، ما نقول لكمش، جا واعر خطر، وديك الذرة تلقات ديك البنه فيه ما نقولش لكم. هنايا لقيت الكرعه باقا زوينة ودرت الكريعه ودرت خيزو واللفت وسميتها والذرة، عرفتو جا واعر. هنا كنمرق عليه حتى كيدخلوا الطياب، عاد من بعد غنقلو الفاخر نديرو بخيرات. هذه هي الفاخرة الاخرى اللي بقات عندي، خصني غدا نمشي للسوق نشوف واش كاين. دوك تجو معايا من المغرب هاد الفاخر ديال الشيشة، وامك سخونة دغيا كيشعل، هذا ما كيعذبش حتى مبقاش عندي. ضروري نهار الجمعة شوية البخور ولا بدا. غدا نمشي للسوق نجيب البخور ونجيب الفاخر. ضروري خصني نفخر داري ونفخر وليدي ومولا داري، حيدو علينا اختي العين التابعة. مادام الله يستر تابعك بالغيط، عي لغطو عي لغطو عليك، ما تعرفي الضربة منين تجيك. الله يستر الايامات، الله يستر. رجع ليا الوسواس، افكار الخايبه، فكرة في الحوايج الخايبه. حتى كان مشى شربت les vitamines قداو. دابا اختي داكشي لا قدر الفيتامينات. هانتوما، هانت اختي تاتي نبخرك. دير اختي البخور في دارك على اللي كان، راه كيبعد عليك البلا والباس. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، الريحة ديالو غزاله. هذا ديال الامارات هذا البنات، كنت خديته واش نقول لكم في العيد ديال رمضان. وانت اختي كل مرة ندير تفيتيفه، ما نشعلش. انا المشكل ديالي كنشعلش البخور بزاف، راجلي ما كيبغيش. دابا ندي ليه فين خدام البخور ويرضخوا عليا. سيري بعدي مني، هانتي بخر على روحي، انا بارك في الكفاية. هانتي اختي، هانتي برمتي راهي تطيب، شتيها البخور اختي نشعلو. عاد نمشي اختي نشرب قهيوه لما وصل الوقت. الريحة ما يمكنش. انا كنشم هادشي كنحس بالراحة النفسية، قسما بالله الا كنحس بواحد الراحة ما يمكنش. صافي كان اللحيمات طابو، غادي نقلبهم في البرمة، ماشي طابو طابو، غير دخلهم هكا طيب باش يزيدو يكملوا مع الخضيره. عرفتوا اللحم جا طايب دايب زبدة. هنا صافي اختي غادي نشعل عليه ونزيد عليه الماء طيب، ودز هنا على ما يغلى داك الماء قلت نسمد باش السميد يطيب. السميد ضروري اختي ندير كميحه، مازال عندي القمح نديرو، كنخلطو اختي مع السميد، كندهن ندير له شوية الزيت ومليحه وهكا نسمدو بالماء بارد. عرفتوا هاد الكسكس البنات راه كيجي واعر واعر، وجا واحد البنه فيه ما يمكنش. ايوا هنا صافي غادي من بعد غادي ندير هكا الخضرة، كنبقى نعطيه في الماء نعطيه في الماء حتى صافي كيتلبس بداك الماء كامل وكنخليه يشرب. وغادي ندوز هنا من بعد ما سخن ليا الماء غادي نرمي الخضرة اللي كتاخذ الطياب، اللي صراحة انا اول مرة نطيب الذرة في كسكسو. شت عايشه مولات البلبوله كانت كتشهيني، كتبان ليا ديك الطريقة محطوطة وسط الخضرة، كنبغي نخرج من التليفون وندخل معاها في القصريه طول عرض. تحية لها عزيزه عليا مولات البلبوله، الله يحفظها ويخلي لها بنيتها. انا صافي غادي نرجع اختي نسمد السميد ونديرو في الكسكس يفور الفور الاولى وعاد الثانية والثالثة، ونتلاقاو اختي ملي نسكيو. راه جا واحد الكسكس وما نقولش لكم، وديك الذرة عطاتو واحد البنه. اصلا الكسكس ديال اللحم كيجي زين، انا اصلا كندير كسكسو زين يا باللحم يا بالدجاج. قولي تبارك الله ما شاء الله، تيبا كمسمومه. ما تنساش ديري متابعه وحركه explore فضلا. هنا صافي اختي غادي نسقي كسيكسو، كانت 12 ولدي رجع من المدرسة، سقينا اختي جا واحد كسيكسو ما نقولش لكم البنات. عاد ساليت، كانت عندي الخدمة في ال compte ديالي الاخر، حرمت البرودويات وصلوني خصني نصورهم، داكشي علاش راني غابره عليكم هنايا. المهم عاد ساليت اختي باش نحط لكم الفيديو ديال الكسكسو، ولكن راه جا واحد الكسكسو حكم في الجنة اللي شهيتها. عرفتوا جا واحد كسكسو اول مرة كي قلت لكم ندير فيه الضريه هكا، الا جا واحد كسكسو ما نقول لكمش، ما واحد الحيمه جات دايبه. اليوم راجل عاد دخل في القصريه طول وعرض، وان هاد الخير تبارك الله راه ما كليناش كامل، الله اختي لا باقي نصو غنتعشاو به. عجبو كسكسو، قال لي مالك يا اختي مالك يا اختي ما كديريش لينا اللحم؟ قلت له راه ما كيعجبنيش. قال لي بقاي ديري اللحم والدجاج. الا جا واحد كسكسو ما نقولش لكم، الفيته الصراحة ما طابتش، بقات شوية قاصحة، mais تبارك الله كلشي طاب وكلشي جا زين. واحد كسكسو نتوما مالين الخير ورزقكم في داركم ما شاء الله تبارك الله. المريقه جات حدو قدو، جات قد قد. اختي حنا الدكاليه راه معطينا، سمحي ليا معطينا كسكسو، واخا ما عرفت شنو ديرو باش ما درناه تبارك الله علينا يجي زين. وتتجاوبوني الدكاليين قولوا لي شوفوا القصريك شوفوا القصريك، شوفي يا خوتي غنطلع دوك نسخن. والله الحبيبة ما الخاطري راني مشدوده حتى لهنا، الحمد لله برضات الوالدين وبرضا ميمتي اللي تكرع تدعي عليا وتنوض تدعي عليا. كلشي الشي اللي ميسر واللي مرضي والديه راه عمر الشوكة ما تضرو. مشى ليا ال compte من هنا كي كتعرفوا، وباقا الفلوس حاصله، ويني ربي عوضني في ال compte الاخر. les vendeurs الثقة شافوا الخدمة ديالي، شافوني اختي الحمد لله طالعه في الاشهارات، ما كاين عرس اللي طلبت يقولوا مرحبا الحمد لله. واخا المبيعات شوية قليله ماشي بحال ال compte الاخر، نحمدك يا ربي ونشكرك. قال لك اللي مرضى بخبزه يرضى بنصها. انا راضية واخا المبيعات قليله في ال compte الاخر، نحمد ربي ونشكره، اللهم لك الحمد. الفلوس غيضاني وبقات فيا، ولكن بديت كنسى مني بديت كنشوف انني واحد السيدة قاده غادي نطلع ال compte ديالي وغادي نطلع في المبيعات و les vendeurs كيرسلوا البنات. كون جيت نقبل كلشي كره الدار ما نقول لك كره عمرتها بالكراطن، بقى عندي فين نحط. ولكن اللهم لك الحمد. انا ضليت غابره البنات غير مع التصوير ديال الفيديوهات، راه غتدخلوا لل compte ديالي الثاني وغتشوفوني. اليوم ما حطيتش لكم هنا بزاف، ما كانش عندي الوقت، وصلتني السلعة بزاف وما خاصهاش تراكم. يعني راه دابا شي 15 produit ولا 16 produit باقي خصو يتحط، اللي حطيته عاد باقي خصو يتحط. المهم اختي وصلني هذا ال couvre-lit عجبني بزاف، هذا راه كبير، ملي غنحلو غيتنفخ بالمخاد ديالو بكلشي. انا غنحط لكم اللي عجبو يمشي ياخذو. وصلتني واحد ال air fryer، واحد اللعبة لولدي، les produits بزاف بزاف د الحوايج. اختي انا ضاله غارقة، اللي صورتو راني جمعتو حيدتو، واللي باقي راه باقي حدايا. les soutiens اخويتي، هانت درت ال collection في الالوان، ما كاينه profiter اختي سمحي لي، كنجيب داكشي اللي انا محتاجه واللي نشوفو غيتباع وكيكون الثمن رخيص. واحد الباسكيطه لولدي، واحد الباسكيطه ليا، باسكيطه لراجلي، جوج. خديت اختي هذا باش نقي المصران، الشامبوان اختي باش يحيد راس الشيب باش يرجع ليا شباب. انا فين ضليت عليك غابره، شي صورته باقي وشي حطيته وشي باقي. المهم راني خدامه الحمد لله، واخا المدخول دقيق قليل، mais ان شاء الله غادي يولي كثير. قال لك شوية نقطة نقطة كيحمل الواد. انا اختي ماشي طميميعه الحمد لله. هذا اختي جيت نقول لك فين ضليت غابره.